التصميم الداخلي الناجح محكوم بقواعد الفراغ، الضوء، اللون، والمواد، والإضاءة بالتأكيد العنصر الأهم لإظهار باقي العناصر داخل الفراغ المعماري. يا زلمة بعدين معك كل شوي بدك تقعد تحكي لنا عن أساسيات التصميم الداخلي، خش لنا بالمفيد يا زلمة، خلينا نبلش نرسم مخططات وقصص، خلي الناس تستفيد. يا زلمة إذا ما حكينا الأساسيات كيف الناس بدهم يتعلموا كيف يرسموا المخططات والتفاصيل المعمارية الثانية؟ زين شو فهمك أنت؟ خلينا نكمل الشرح حبيبي. الله يرضى عليك. بواسطة الإضاءة بإمكاننا تحويل غرفة صغيرة ومظلمة إلى غرفة مليئة بالحيوية والنشاط، وكمان بإمكاننا عمل غرفة للراحة والاسترخاء وقراءة كتاب وقت المساء باستخدام مفاهيم الإضاءة الأساسية. قبل ما نبدأ موضوعنا لليوم بنصحكم بمشاهدة فيديو لمحمد إحسان واللي بيحكي فيه عن الإضاءة في التصوير بطريقة احترافية وممتعة جدا للتعلم وسهلة. راح أترك لكم رابط الفيديو بعلامة الآي وبصندوق الوصف. الإضاءة بطبيعتها تنقسم لقسمين، الأول طبيعية والثاني صناعية. والإضاءة الطبيعية هي الأهم على الإطلاق، بل بتعتبر هي الثروة الكبرى اللي لازم يستغلها المصمم الداخلي في بداية التخطيط، ويحاول إدخال أكبر قدر منها إلى الفراغ اللي بيصممه، لأنها بالتأكيد مجانية ومفيدة لصحتنا أول عن آخر. وهون بنستذكر مقولة إيطالية مشهورة بتقول A house where a daylight does not enter is a house the doctor will soon come. بما معناه إنه البيت اللي ما بيدخل فيه ضوء النهار هو بيت راح يزور الدكتور عما قريب. والإضاءة الطبيعية أو ضوء النهار ممكن نحصل عليه من الأبواب، الشبابيك، القناطر، القباب، والسقوف، وما إلى ذلك من فتحات معمارية. بالتالي لازم نكون على دراية بالمساحات اللي لازم نضيئها بضوء النهار. على سبيل المثال مهم جدا وصول إشراقة الشمس في الصباح للمطبخ، وشمس العصر للجلوس، والمكتبة أو المكتب. الحمام يدخله نوع من الإنارة المنعكسة اللي بتحافظ على الخصوصية. وهون لازم نفرق بين الإضاءة والمرتبط فيها لفظ مباشرة والإنارة المرتبط فيها لفظ منعكسة. وزي ما احنا شايفين الإضاءة اللي بتوصلنا من الشمس مباشرة عبر شباك أو في الخارج هي إضاءة طبيعية مباشرة، ولما تكون السماء مغيمة بتكون إنارة طبيعية منعكسة بتقوم الغيوم بتشتيتها، بتوصلنا عن طريق الغيوم. في الفراغ الداخلي لازم نعرف أن المواد والألوان المستخدمة في التصميم لها التأثير الأكبر على ضوء النهار والإنارة. والسجاد بيحتوي ملايين الشعيرات والألياف بمثابة وحش بقدرته على امتصاص الضوء وتقزيمه داخل المكان. لون الجدران المعتم والملمس الخشن لأي سطح بقلص احتمالية انعكاس الضوء وإعادة نشره. وعلى العكس من هاي الملامس الناعمة والعاكسة مثل الزجاج، المرآة، البلاستيك المصقول تحديدا، البلاط والسيراميك، وحتى براويز اللوحات وما إلى ذلك من أسطح مصقولة تقوم بوظيفتها بعكس الإضاءة وتوزيعها داخل المكان. نشعر بسرعة أن المكان مضيء وأكبر من حجمه الفعلي. القسم الثاني الإضاءة الصناعية، بطبيعتها إلها ألوان وحرارات مختلفة بتنقاس بالكلفن، وبتكون إما أحادية اللون أو RGB، والمكون من 16 مليون لون تقريبا، وهم حاصل ضرب الأحمر 256 لون، الأخضر 256، والأزرق 256. والإضاءة أحادية اللون اللي بتنقاس بالكلفن تبدأ حرارتها من 1000 وصولا إلى 10,000، مرورا بلون النهار الأبيض اللي بيبدأ من 5000 إلى 6000. أما بالنسبة لأشكال الإضاءة الصناعية اللي ممكن نشتريها من السوق فعندنا اللمبة العادية، وحاليا في منها 3 أنواع تقريبا: لمبة السلك المتوهج القديمة، ولمبة توفير الطاقة، والثالثة هي لمبة الليد واللي تعتبر الأوفر والأكفأ، طبعا مع اختلاف قوة التوهج اللي بتكون لكل نوع. عندنا التيبل لامب أو الأباجورة، وهي النوع المشهور من وحدات الإنارة اللي بتضيف شخصية جميلة للمكان وإضاءة ناعمة بنلاقيها على النايت ستاند أو طاولات السرير، طاولات المعيشة وما إلى ذلك. 3 الفلور لامب، نفس نظام التيبل لامب واللي بيميزها أنها ما بتحتاج لطاولة وعملية جدا بزوايا الغرفة. البندنت أو المعلقة، وفي هاي الحالة 3 بندنت لايت، شكل عصري، إضاءة جميلة وموزعة، تستخدم لطاولات الطعام والبار. 5 اوفيس ديسك لامب، كلنا بنعرف استخدامها للدراسة والقراءة والمكتب بشكل عام. 6 عندنا الوول لايت، تستخدم لإضاءة جدار معين خارجي أو داخلي بضيف لمسة فنية للجدار. 7 عندنا تراك ماونتد سبوت لايت، وهم التطور الجديد للضوء العام للغرف والفراغات، بوفر إضاءة عامة لأنه بيسمح بتوجيه السبوتات، وبالعادة بيكونوا 3 إلى 4 سبوتات.
البات لايت أو ضوء الحمام بيستخدم على جوانب المرآة لإضاءة المغسلة. دراي وول سبوت لايت هو سبوت لايت محفور داخل جبسن بورد بوفر إضاءة عامة وموجهة بنفس الوقت. 10 الثريا أو الشاندلير، طبعا وظيفتها إضاءة الصالات وبيوت الدرج ومناطق الدبل فوليوم، وطبعا تعتبر أغلى أشكال الإضاءة العامة. 11 عندنا الريدنج فلور لامب، أباجورة واقفة يمكن توجيهها لإضاءة نشاط معين مثل القراءة أو الخياطة أو استخدام الأجهزة المحمولة. بعد ما حكينا عن الإضاءة الطبيعية وأنواع الإضاءة الصناعية اللي ممكن نشتريها من السوق أو المورد، راح نحكي عن طرق توظيفها داخل الفراغ واللي بتنقسم بدورها لثلاث طبقات رئيسية، وهي الطبقة الأولى طبقة الإضاءة العامة، واللي هدفها إضاءة مكان من منطقة مرتفعة دائما أو في الغالب معلقة على السقف، هدفها تحديد الفراغ وتشكيل إضاءة إرشادية لطبيعة الفراغ الموجود، مثل اللمبة في وسط السقف واللي كانت الخيار عند كل البيوت اللي سكنت فيها للأسف. البديل لها السبوت لايت المتعدد والموجه، واللي يعتبر الحل الأمثل والحضاري لتوزيع الإضاءة وشكله بيناسب التصاميم الحديثة. وفي عندنا كمان بالإضافة ثريا، هي الخيار اللي يعتبر الأغلى من ناحية الإضاءة العامة، وبتتميز بأشكالها الحلوة والعصرية واللي بتعطي انطباع وشخصية للمكان. الطبقة الثانية عندنا الإضاءة الحسية أو الأكسنت لايتنج، وهي إضاءة بتصنع جو للفراغ وبتعطيه الشخصية الخاصة فيه، مثل التيبل لامب، إضاءة اللوحات، إضاءة الجدران أو الشمع. وفي عندنا الطبقة الثالثة الإضاءة الوظيفية، وهدفها إضاءة نشاط معين في الفراغ مثل القراءة أو الخياطة أو العمل على الكمبيوتر وما إلى ذلك من أنشطة تحتاج لضوء وظيفي. ومن الأمثلة عليها الأباجورة الأرضية الخاصة بالقراءة أو ضوء المكتب الخاص بالقراءة والدراسة كمان. لو افترضنا إنه هاي غرفة جلوس أو معيشة وبدنا نطبق عليها طبقات الإضاءة اللي ذكرناها من قبل، أول شيء عندنا طبقة الإضاءة العامة أو الجنرال لايت. بهاي الحالة راح أسلط سبوت لايت رباعي موجه على الطاولات وواحدة على الطاولة الوسطية، معلقة ثلاثية على طاولة الطعام بشكل طولي للأسفل. في الطبقة الثانية راح أحط تيبل لامب على كلا الطاولات الجانبية في المعيشة، فلور لامبس على زوايا الغرفة، وول لامبس على اللوحات فوق الكنباية، وكمان وول لامبس على يمين ويسار اللوحة عند طاولة السفرة وبجانب اللوحات بغرفة المعيشة. الطبقة الثالثة والأخيرة راح أحط ريدنج فلور لامب على جانب الكنباية، في حين لو حب أي من الجلوس يقرأ كتاب أو يعمل نشاط بيحتاج لضوء مسلط. وزي ما بنحكي دايما، المواضيع اللي بنتناولها في الحلقة الهدف منها الاقتراب أكثر وأكثر من الشكل النهائي للتصميم تبعنا، والضوء بالتأكيد هو العنصر الأكثر أهمية في الإظهار الداخلي، وبواسطته بقدر إني أظهر جماليات مساحة وأخفي عيوب مساحة أخرى. إن شاء الله في الحلقات القادمة راح نستكمل الحديث عن اللون والنقوش اللي بيكملوا الأساسيات العامة للجمال والوظيفة في التصميم الداخلي. كنت معكم أنا محمد المغربي، وبنشوفكم على خير وسلام.